هاد الارض ديال بوعرورو شريناها بالملكيات العدليه ومسجله ومصوبه ومعدله، وجا زارو المنعون والكاتب العام والعامل المنعونين وقال لك هذه ديال الاملاك المخزنيه. لعنة الله الله وعليكم. واش كاين شي دولة فيها التحفيظ كتحفظ الارض والناس من فوقها؟ ما كايناش كاع. ما كايناش في العالم. وكيهضروا على الديمقراطيه. اجيو نديروا الديمقراطيه، اعطيو للبوليس يديروا النقابه، اعطيو للمخازنيه يديروا النقابه، لان ما بغيتوش اولاد الحرام الظالمين المستبدين، لان ما غاديش الى داروا النقابة ما يطيعوش الاوامر ديالكم اولاد الحرام. علاش الدول الديمقراطية اللي كتقول بان عندهم الديمقراطية راه المخازنيه والبوليس هما اللي عندهم النقابة الاولى؟ علاش ما بغيتوش يديروا النقابه؟ لان بغيتوا تخليهم فوقاش ما بغيتوا. زيدوا اضربوا في عباد الله، هلكوا في عباد الله. اه والله الا كيضربوا عباد الله والقلوب ديالهم كتدمع. بالله الا سمعناهم. واش كاينه شي دولة ديمقراطية كيجي الرئيس ديالها والعامل ديالها تيقول لك غادي نهدم؟ غادي يهدم هو مسكين، غادي يهدم. علاش غادي يهدم؟ قال لك لان حنا اسرائيل خوتنا، هما كيهدموا في اسرائيل حتى حنا نهدموا هنايا. واش كاين شي دولة ديمقراطية كتهدم الديور ديال عباد الله؟ واش علاش الفيلات ديال الفطواقي ما تيقولوش يهدموهم؟ لان هذوك الاغنياء ونحن الفقراء، نعلة الله وعليكم المجرمين.